اسمع بقى معايا المسألة دي. هو بيقول لي إذا كان فرق الجهد بين النقطتين A و B يعني عند المقاومة 12 4 فولت، وعايز القوة الدفعة الكهربائية، يعني عايز في بي. طبعا معروف ان الفي بي بتساوي الاي توتال للدايرة في ار المكافأة للدايرة كلها. يلا بينا. ايه ده يا عم؟ فرع فاضي كرمش على طول، يعني كأن النقطة دي جت على النقطة دي. هيبان ان الفرع 6 مع الفرع ده على التوازي مع بعضه، وهيبان ان دول على التوازي مع بعضه، وكله توالي مع الخمسة ونص. طب الفرع ده ال 12 قوم خدت 4 فولت، نصها تاخد 2 فولت، يبقى الفرع ده كله 6 فولت، يبقى فوق 6 فولت. انا جبت تيار كل فرع. فوق تياري في على ار يطلع 1 امبير، تحت تياري بقى عايز تجيبه على المقاومه دي لوحدها ماشي، هتقسم 4 على ال 12 هيطلع التيار هنا تلت امبير، يبقى التيار الكلي يجمعهم يدوك 4 على 3 امبير. انت كده جبت التيار الكلي 4 على 3. عايز اجيب المقاومه المكافئه، يلا بينا. 4 و4 توازي ب2، 6 و18 توازي ب4.5، يبقى 2 و4.5 و5.5 كلهم على التوالي يدونا 12. 4 على 3 في 12 تطلع 16 فولت، يبقى دي قيمه الفي بي بتاعت الدايره. بس كده.